في هذا الميركاتو الشتوي الراجل سيبلاش لا فونكسيوناليتي وماشي لا كونتيتي. الإدارة ركزات على 6 ثغرات محددة في منظومة فاضلو. أولا تنويع الحلول الهجومية بأوصي وشرارة. أبو زريق لاعب كيجيد الاختراقات من الأطراف 1 vs 1 وكيعطي حلول ضد الفرق اللي كتكتل دفاعيا، في الوقت اللي أوصي هو المهاجم العمودي اللي كيقلب ديما على المساحات في ظهر المدافعين. ثانيا أيمن برقوق، هذه هي القطعة الناقصة في الميليو تيران ديال الرجاء كانت محتاجة لاعب بوكس تو بوكس كيقدر يخرج الكرة تحت الضغط وعنده قوة بدنية في الالتحامات. برقوق غيخفف العبء على بوغرين والمكعاصي. ثالثا تعويض رحيل بن العامري بأمين خماس. تكنيكمون خماس بروفيل ظاهر عصري بلمسة أوروبية، لي كروس ديالو بريسي، وهذا الشيء كيتناسب مزيان مع وجود مهاجم كيلعبوا مزيان بالراس بحال خافي وأوسي. الخلاصة ديال هذا الميركاتو تكتيكمون الرجاء دابا عندهم دوبل بوست في كاع المراكز، والإضافات الجديدة غادي تخلي الفريق يحافظ على نفس لانطونسيتي. في نظري الرجاء دارت ميركاتو ذكي بنسبة 8/10. فريق استهدف النوعية ماشي الكمية. في نظركم نتوما واش هاد الاسماء كافية لضمان الدوبلي والمنافسة القارية الموسم القادم؟ شاركوني آراءكم في لي كومونتير. شغف وفراجة، حيت الرجاء ماشي غير كورة ولكن حكاية كتعاش.